أعزائي المشاهدين، مقطع قصير جدا. هذه البطارية أحد الأخوة قمت بمشاهدتها اليوم. كانت موجودة هذا زي ما تشوفوا الآن، هذا كله كربون على الإذن، كانت مغطاة بهذا الشكل كامل. هذا الكربون من أحد المشاكل في الطاقة الشمسية، فهو يمنع الشحن البطارية من الألواح، وكذلك يعني أداء البطارية سوف يكون 20% عند وجود هذا الكربون. فهذا مشكلة كبيرة في الطاقة الشمسية وخصوصا في البطاريات، وأحيانا يكون موجود في أسلاك مربوطة بين الألواح وبين البطارية، وتجد فيها كمية كبيرة من هذا الكربون. شوف كيف اللي بديناه كامل منه. فعند مشاهدة هذا يجب أن تقوم بفتح هذا المسمار وتنظيف هذا المكان بشكل يعني جيد إلى أن ترجع نظيفة بالكامل من هذا الكربون، وقم بربطها مرة ثانية وسوف تحصل على شحن وأداء جميل للبطارية. طبعا للتذكير، لكي تقوم بتنظيف هذا وعدم رجوع هذا الكربون مرة ثانية في هذا الإذن، أول مرة استخدم أي مشروب غازي مثل 7 أب، أي مشروب غازي، قم بتنظيفها بفرشة مثل فرشة الأسنان مثلا، وقم بتنظيفها إلى أن تكون نظيفة بشكل كامل. وبعدين بعد ما تقوم بتركيب هذا المسمار وإعادتها من جديد، قم بوضع المادة التي تأتي مع البطارية، أو إيش يسمونه، الشحم. احنا عندنا في اليمن نقول له الشحم اللي يستخدمونه في السيارات، في المكاين، أي حاجة. قم بوضعه، لا تضع شيء كثير. أول مرة قم بتركيب هذا المسمار وثبته، وبعدين سوح حوله في كل مكان، وخلاص هذا الشحم يقوم بمنع الكربون من الظهور مرة ثانية. والسلام عليكم ورحمة الله.